السلام عليكم، نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo تكونوا كامل بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلوات والسلام. هذا الروتين مختلف، ماشي في داري، c'est bon. كنت روحت لدارنا النهار الاول اللي روحت فيه لدارنا ما شاركتش معاكم الفطور وكامل، روحت مع الصباح. كي لحقت الحمد لله لقيت والديا بخير، بصحتهم والحمد لله، هذا هو الصح. لقيت مع خواتي وكانت عرضتنا اختي للحشا، كيما راكم تشوفوا الحشا في دارها. روحنا عندها كامل، اختي ماما كنتنا، دينا الدراري وروحنا. ربي يحفظها ويخليها، ما خلات مسكينه ما دير. كان في خاطري انايا الرقاق، انا وماما كان في خاطرنا الرقاق، وجدت لنا الرقاق. بالنسبة للرقاق هذا اللي ما يعرفوش، حنايا في الغرب نديروه، كاين تاني في بسكره يقولوا له شخشوخه، المهم حنا نقولوا الرقاق اللي هو التريد. دارته بمرقه حمراء، حنا نديروه مرقه حمراء، ويا سلام كون يكون شوية حار، شوفوا يجي فيه واحد البنه ما عندي ما نقولكم، واللي شهيتها نقولك سمحي لي وشهيتكم في الجنة. هنايا تعشينا كامل، درت هذوك les coca. المهم مسكينه ما خلات ما دير، كتر خيرك وان شاء الله نخلفها لك غير في الخير. هنا كما راكم تشوفوا، بعد ما كملنا الحشا رفدنا هذوك الماعين. هنا ميرال رانا دايرينها في ديك البالانسه، وقالت لهم اياكم واياكم واحد يجيني منا، قالت لهم نلعب غير روحي برك، ما خلات حتى واحد يلعب معاها. هنايا رفدنا هذوك الماعين شللناهم ودرناهم في lave-vaisselle. يا خواتاتي lave-vaisselle نتمناها لكل وحده، شتو كل وحده نتمناها لها، والله العظيم لا تقلع عليكم واحد الغبينه ما عندي ما نقولكم. ومن بعد ما ريحنا وكامل، كانت اختي وجدت هادو les tranches للسهره، وانا كنت جبت معايا هذيك la tarte، قلت هكا نسهروا بيها. وشوفوا عشاق الشوكولا يتلاقاو، سبحان الله، هي دارت تحلية بالشوكولا وانا جبت تاني la tarte بال chocolat. المهم كون عدني قلت لها كوني جبتها citron ولا، المهم كون بدلت ما كانش على بالي، معليش. المهم فرحنا بها وقعدنا وتلمينا كما راكم تشوفوا. فاتت سهره ما عندي ما نقول لكم، كنا كامل ملمومين، وانا هذا هو ال plaisir تاعي. كاين اللي تقولك بلي انا في les vacances نبغي نخرج، نبغي نحوس، نبغي نبدل الولاية، ما فهمتش انا. المهم كل وحده وكيفاش تخمم. انا هذا هو ال plaisir تاعي، كي نروح نشوف ما نشوف بي، نشوف خاوتي، نشوف la famille، نقعد في دارنا، نرقد في دارنا، نشم ريحة دارنا. المهم هذا هو ال plaisir تاعي. انا هذه الحاجة اللي تطلع لي ال moral وتخليني نعاود نرجع لداري، بطاقة ايجابية، كشغل نشحن الطاقة كي نروح لدارنا. كي نروح لدارنا هذيك هي البلاصة الوحيدة اللي تشحن لي الطاقة تاعي ونرجع بها مريحه ما عندي ما نقولكم. وباينه راكم تقولوا شكون اللي قفلت عام وداروا لها العيد ميلاد. اخواتاتي هذه كانت في يومين اللي فاتوا، كان يصادف العيد ميلاد تاعي، انا زايدة le 20 ديسمبر كان العيد ميلاد تاعي. ايا عياو يحوسوا على شمعة ما لقاوش، لقاو غير numéro 1، ايا جابوه وشعلوه لي وداروا لي الفال. هذا مكان. غدوه من داك كنت خرجت انايا واختي، خرجنا هكا درنا واحد شوية. انا نبغي هكا مع الصباح ولا نخرج نشوف جديد، نخرج نشوف شكاين، المهم يطلع لي ال moral. راكم عارفين حنايا هكا تروحي تشري غير حاجة جديدة، يطلع لك ال moral. خرجنا كيما راكم تشوفوا، شريت هذوك les vernis، شريت هذا ال pinceau، تاني كنت شريت هذا ال parure. كيما راكم تشوفوا، هادو يجوا بزاف شابين ما يحولوش، انا déjà عندي منهم قاعدين هما، كيما سلسلة راهي عندي في عامين بالك ما نقلعهاش كامل من رقبتي، ندوش بيها كلشي نديره بيها وقاعدة هي هي. هاد المرة كنت شريت هاد الموديل واحد اخر، شوفوا شحال الشباب، هكا حاجة ظريفة وكامل، وانا نبغي هادو الحوايج. كيما راكم تشوفوا شريته من عند هذاك غازيل، normalement حانوته الزاوج كيما راكم تشوفوا في ال ticket، ما على باليش حانوته الاول وين راح حال، والله ما على بالي. المهم هذا الحانوت الزاوج اللي في طريق ميكولا، normalement، بنات غليزان ام يعرفوا البلاصة. كنت شريت هادو les boucles تاعها تاني، قلت لكم درت parure كامل assortie هكا كي نديرها تخرج بزاف شابه. تاني كنت شريت لها ال gourmette تاعها. بالنسبة للسعر normalement لا ما خانتنيش الذاكرة، اختكم راهي تكبر وراهي تنسى. شوفوا ال gourmette normalement دير 180,000، ولا ال gourmette دير 140، والسلسلة دير 180، و les boucles تاعها يديروا 120 mille normalement كيما هكا، وان شاء الله ما نكونش غالطه. المهم في هاد الجوايه كما راكم تشوفوا راني نوريكم فيها غاية الغايه، جاية بزاف شابه وصغيره، حاجة ظريفه. وشكون اللي كيما انايا تبغي هادو les parures، تبغي هكا هاد ال fantaisie، هذا النوع تاع ال fantaisie، هادو تاع les parures الصغار، تبغي تشريهم؟ تخليو لي في les commentaires. كنت تاني شريت هذا ال anti-choc تاع التليفون، كانت ميرال خرجته برا، تاعي القديم خرجته برا وما على باليش داوه ولا، مهم خرجته برا وضيعاته. كنت شريت هذا ب75,000. تاني كنت فت من جهة الطراباندو وقلت لكم وحكاية تاع الطراباندو، كي قلت طراباندو. المهم فت من طريقه، راح حاط واحد يبيع هكا حوايج الكاطو، صوالح الكاطو، ويبيعهم ربي يبارك bon prix. قلت كل مرة وما نخرج نشري عليه هكا حوايج تاع les moules وكامل، صدتهم عنده bon prix. كيما شريت هذاك ال moule تاع السيليكون هذاك تاع الكاطو شريته 45,000، وشريت هادو القبابش، هادو حنا نقولوا لهم قبابش، هادو تاع الكاطو كنت شريتهم 1000 فرنك للوحدة، 1000 للوحدة. كنت شريت منهم 50. في الأولى كنت شريت غير 20، ومن بعد زدت روحت كملت 50 حبة. تاني كنت شريت هاد تاع les cigares، هادو تاع les cigares صراحة كنت لقيتهم غاليين بزاف في الحوانيت هاكو هاك، وهو عنده paquet فيها 10، دير ب10,000، صافي 1000 للحبة. كنت شريت 20، كنت شريت زوج باكيات، وباذن الله باذن الله نزيد نشري، لاخاطرش انا نستعملهم بزاف. كيما شفتوا نخدم الكاطو كامل نستعملهم بالبزاف، ولقيتهم عنده bon prix. كنت شريت تاني هذاك السني هذاك تاع les cupcakes ولا تاع ال madeleine، كنت شريته عليه تاني 40 mille. شوفوا نوعية شابه ثقيله، ما عندي ما نقولكم، اللي فاتت من تما ولا غير تشري عليه ماهيش فندامه. وهذاك ال moule يدير 5000. تاني كنت فت للحوانيت، كنت نحوس على cadeau لصاحبتي وحبيبتي. صراحة بنتها راهي كبيرة الله يبارك، عندها دروك 9 شهور من اللي زادت، وانايا بحكم الظروف وما كنتش هنا وكل خطرة كيفاه، ما روحت لهاش وما بوركت لهاش. على هذا كنت نشري لها هكا حاجة اللي تلبسها، حاجة اللي تستغلها. c'est bon ما راهيش bébé دروك، راهي الله يبارك عندها 9 شهور. قلت نشري لها حاجة اللي تستغلها. كنت شريت لها هاد l'ensemble. شوفوا شحال الشباب، cute، يهبل يهبل. انا صراحة كنت نحوس لها على une robe، بصح عييت نحوس عييت نحوس وما لقيتش، حاطين غير les survêts، غير قليل قليل les robes، وكي تشوفيهم هكا ما يعمروش العين وما عجبونيش. كنت شريت لها هذا l'ensemble 3 pièces، كيما شفتوا تريكو qualité بزاف شابه، شوفوا كي تلمسوه يعطيكم الخبر. وهذا يلبس من 9 شهور حتى العام، وان شاء الله نهار نروح عندها راني نشارككم باذن الله. وتاني كنت ما نسيتش منصف، كنت شريت لها هكا هديه غير صغيرة باش نشجعه. كما قلت لكم شجعوا وليداتكم كامل اللي جابوا هكا معدلات شابين، كل واحد يشجع ولده على حساب طاقته، ماشي حاجة كبيرة كبيرة ولا، المهم باللي راكم كشغل تحفزوهم وباللي راكم ممنونين، ولا ما على باليش كيف نقولها، المهم باللي راكم عارفين باللي داروا مجهود وكامل وراكم تكافئوهم. ان شاء الله تكون وصلتكم الفكره. هنايا تاني كنت شريت هاد البلغه، هاد البلغه كنت شريتها غير ب80,000، شابه بزاف عجبتني، surtout اللي كرعيها هكا صغيرين، شوفوا تجيها top. وتاني كنت شريت هديه واحدة اخرى، cadeau واحد اخر. هاد ال vacances كان عندي بزاف خرجات، واكيد شوفوا ما يجيك غير اللي يبغيك، ولازم كيما يجوك وكيما يكبروا بيك وكيما يقيموك انت تاني لازم فيها تعاودي ترجعي لهم وفيها الرد وفيها. المهم الله يكثر الحباب ويكثر غير الافراح ان شاء الله، نروحوا لهم غير في الافراح. هنا كما راكم تشوفوا شريت لها هذا تاع السخان تاع الماء اللي يحمي الماء. تاني كانوا دايرينه promotion، كنت شريته على بازار هذاك ابو اسحاق normalement اللي راه جاي في ال Abattoir. هكا نشارككم البلايص اللي راني نشري منهم، اللي راني نصيب فيهم solde. المهم هكا مادامني راني هنا نشارك معاكم باذن الله. كما راكم تشوفوا شريته 220، هو normalement دروك صوالح كاع وتقولي له نقص لي ولا يقول لك لا ال prix fixe لا solde. المهم pharmacien و ça y est كي شغل ال prix هذاك هو. كنت شريته 220 mille. تاني كنت فت البازار كيمو، كنت شريت من عنده هادو les pulls هكا جايين مقطنين دافيين. تشوفوا هادو ماشي في الندامة، اللي راهي مسحقتهم غير شريهم ما راهمش في الندامة. جبت عليه زوج ب150 mille، هو يبيع وحده ب80,000 وزوج ب150 mille. جبت زوج هكا تلبسيهم تحت la veste، تحت les liquettes، المهم متعددين الاستعمالات. تاني حتى تحت البيجامات يجوا بزاف شابين. ونفوت لكم هنايا للحشا. هذا النهار الحشا كان دارته كنتنا، كان دارت الدجاج في الكوشة، كانت دايرة la purée الطيب، السلاطه موجدتها. وهنايا جيت نوريكم المخلل تاع الحار اللي كانت بعثته لي جارتي كي كنت في داري، بعثته لي وانايا جبتها لبابا لاخاطش عندي بابا انا من عشاق الحار، هيا جبته له. شوفوا فرح به بزاف وكلاه. ونقول لك من هذا المنبر الا تفرجتي الفيديو يعطيك الصحة وكثر خيرك.